Şimdi burada fiil var. Artı mış, artı mış. Bak burada ne demişler? İnanmama, ciddiye almama. İnanmama, عدم التصديق. المش الأولى اللي بنعرفها. الماضي اللي ما بنعرفه، أو نقل الحكي يعني. المش الثانية لعدم تصديق. İnanmama أو ciddiye almama. شيء ما تاخده جدي. Şimdi burada örneğe bakalım. Yani fiil gelecek. Bunlar da iki ek. Sonra iyelik eki geliyor mu? Bakalım. Tamam, sadece mış mış var. Yani ondan bahsediyorum. Bir bakalım. Ne diyor? Duydun mu? Bizim okula gitmediğimiz gün öğretmen çok fazla ödev vermişmiş. يعني سمعت كمان الحكي. قلنا الأولى النقل الحكي مش العادية اللي بنعرفها، مثلا vermiş، يعني إنه المعلمة عاطية الدرس بدون خبرنا. الثاني ما عم صدقها، vermişmiş، ödev vermişmiş، إنه بكون أكيد صديقه حكى وما عم يصدقه، أو عدم أخذ الأمر بالجدية يعني. Bu bizim okula gitmediğimiz gün, pardon, duydun mu? Bizim okula gitmediğimiz gün، اليوم اللي ما رحنا على المدرسة، على مدرستنا، bizim okula, öğretmen çok fazla ödev vermişmiş. إنه المعلمة عاطيتنا دروس كتيرة. يعني لما بتمايعوا لما يقولوها لل vermişmiş، إنه عم تكذب، بمعنى عم يكذبوا. Şimdi beni çok üzdü ama sözde tüm bunları istemeyerek yapmışmış. إنه عم بيقول إنه عامل beni çok üzdü، إنه أنا زعلني كتير، ama sözde tüm bunları، إنه بالحكي عم بيقول إنه bunları istemeyerek yapmışmış. إنه عامل هدول الشغلات من دون قصد، من دون ما هو بده يعني. زعلني إنه yapmışmış. هون كمان يعني nasıl diyeceğim؟ إنه عم يكذب، بمعنى عدم التصديق، إنه ما عم تصدقوها تكون yapmışmış. مثلا نحن نقول على أساس، هن بيقولوا yapmışmış. Şimdi herkesle kavga etmiş. يعني متخانق مع الكل. Ancak, lakin böyle olsun hiç istememişmiş. لكن ما كان بده يصير هيك. على أساس ما كان بده يصير هيك. Şimdi o Türkçe kursuna daha önce gelmiş miymiş? هون بتجي معنا إيش؟ O Türkçe kursuna، إنه هو دورة الكورس، aynı دورة اللغة التركية daha önce gelmiş miymiş؟ هون ما في لا هاد ولا هاد. شوفوا الغالب بيكون عدم التصديق الغالب، بس هون جاي معنا gelmiş miymiş، إنه سألت عنه طلع جاي، إنه أنت سألت عنه، بيكون أنت سألان عنه اللي جاي على الدورة. Gelmiş miymiş، يعني هل كان آتي، يعني من دون ما أنا أعرف ولا أنت بتكون ما بتعرف، أنا بسألك gelmiş miymiş. Şimdi bir şey öğrenebildin mi؟ يعني عرفت شيء، تعلمت شيء، öğrenebildin mi؟ Raporu müdürün istediği gibi hazırlamamış mıymış? Rapor, ay rapor müdürün istediği gibi. يعني مثل ما بده المدير hazırlamamış mıymış؟ إنه طلع مو محضر الرابور مثل ما الأستاذ بده أو مثل ما المدير بده، إنه طلع مو محضر. دون علم هون. شوفوا بالسؤال مو مثلا şeydir يعني بالسؤال ما بيجي عدم التصديق inanmama، بس بالحكي العادي gitmişmiş، عم يحكي انه رايح gitmişmiş. انت مثلا nasıl diyeyim، مثلا انا خبرني انه رايح لهونيك، تمام؟ وانا عم قل لك ماني مصدقته، بقول لك gitmişmiş. انا بسألك انه رايح، تقول لي gitmiş mi؟ انا بقول لك gitmiş mi؟ وانت تقول لي gitmişmiş، انه حكى لي انه رايح بس انا ماني مصدقه. Anladık mı؟ Evet hocam. Tamam. يعني أنا يعني مثل أنه في العربي على أساس، يعني على أساس راح. أيوة. ما بنعرف، ما بعرف. على أساس رايح. تمام، رايح. يعني على أساس رايح. مش evet. راح يعني راح، مو رايح، رايح في الحاضر. رايح يعني ذهب. تمام. على أساس رايح. على أساس راح، راح، راح بالضبط. إيه، على أساس راح، راح، رايح هلا رايح. yor. تمام. Gitmişmiş. إنه على أساس راح. Ağlamışmış. على أساس إنه صار هالشي وأنا ما شفته. نقل الحكي كمان عم ينقل حكي، يعني النقل الحكي مثلا gelmiş، إنه مثلا أنا ماني بالبيت، eve gelmiş، جاي على البيت، تمام؟ Gelmiş، ben görmedim. Gelmiş، سمعت هذا الشيء، صح؟ Gelmiş، miş olacak. Gelmiş. Miş الثاني gelmişmiş. عم يقولوا إنه جاي بس أنا ماني مصدقة هذا الشيء، إنه إجا على البيت، يعني ben görmedim. Şimdi sorulara bakalım. Ne diyor? Aşağıdaki boşlukları örneklerdeki gibi tamamlayalım. Şimdi bir, bu akşam yemeğe gelmeyeceğini söyle. Boşluk. Ancak ben hiç hatırlamıyorum. Ne olacak? Söylemişmiş. Söylemişmiş. Evet, söylemişmiş. Burada zaten sadece mişmiş kullanacağız. Mişmiş. Söylemişmiş. Bu akşam yemeğe gelmeyeceğini söylemişmiş ancak ben hiç hatırlamıyorum. قال هو حاكي إنه حاكي إنه هاد akşam yemeğe على العشاء gelmeyeceğini söylemişmiş. إنه حاكي لي إنه ما رح يجي على العشاء. Ancak lakin ben hiç hatırlamıyorum. أنا ما عم أتذكر أبدا. Söylemişmiş. إنه حاكي، bir dakika. Tamam. Söylemişmiş. شوفوا هون ما عم يتذكر كمان. جاي معي söylemişmiş. بس هون كمان يعني بيجي بمعنى إنه عدم تصديق. aynı şey الثاني مثلا. والأولى إنه هيك حاكي، قال إنه هيك حكى، بس إنه طلع مو حاكي هيك. Hiç hatırlamıyorum. إنه طلعت أنا عفوا أنا مو متذكر. Ben hiç hatırlamıyorum. Şimdi bunca senedir çok iyilik yap da ben değerini bilmiyormuşum. Gene ne olacak? شوفوا iyilik eki yok. Sadece o diyeceğiz. Tamam mı? Sadece o var. Mişmiş o. Yani burada ne olacak? Yapmışmış. Evet, yapmışmış. Yapmışmış. شو يعني؟ يعني انه انه عم يحكي انه عامل كثير منيح معي bunca senedir انه عامل كثير مليح ايه طوال هاي وانا ما بعرف هيك او انا يعني ايه senedir تمام. Ben de طيلة السنوات عم يحكي هيك bilmiyormuşum. يعني ما Evet هون ما في يعني ما بعرف هالشيء. Bu onun eki هون ما في فراغ غلط. تمام bitişik يعني بس bilmiyormuşum. انه طلعت انا اللي ما بعرف قيمته وانه هو bunca senedir صار له سنين çok iyilik yapmışmış. انه طلع عامل كل هالمنيحة، كان كثير منيح معي وانا ما بعرف قيمته. Dün akşam evdeymiş. Hiçbir yere git boşluk ama هيك نعرف دائما نفي نستخدمها. Ama Ayşegül onu Taksim'de gördüğünü söylüyor. شوفوا هون اتضح في كذب يعني. Nedir? Gitmemiş. Gitmemişmiş. Aynen gitmemişmiş. Bak. Dün akşam evdeymiş. إنه قيل أنها كانت هي أو Ayşegül onu Taksim'de. يمكن هو أو هي ما بنعرف. Dün akşam evdeymiş. يعني قالوا إنه كانت البارحة مساء بالبيت. Hiçbir yere gitmemişmiş. إنه ما لها طالعة على أي مكان. قيل إنها إنه ما طلعت لأي مكان. Gitmemiş. رح نقول gitmemiş. مش الثاني ما عم نصدق ليش مات الجملة. Ama Ayşegül onu Taksim'de gördüğünü söylüyor. إنه لكن Ayşegül عم تحكي إنه شافتها بتقسيم مكان اسطنبول منطقة gördüğünü söylüyor. Onu aramamı bekle boşluk boşluk. Hay Allah, ben tatilde diye onu rahatsız etmemek istemiştim. Ne olacak? Onu aramamı. Hay Allah. Beklemiymiş. Beklemiş miymiş? Evet, beklemiş miymiş? Beklemiş Muhammed, bugün miymiş? sana ne olmuş? İyiymiş. Her şey yolunda mı? Şimdi onu aramamı beklemiş miymiş? يعني كان عم بيستناني مشان اتصل فيه. حدا عم هل يعني هل كان عم يستناني مشان اتصل فيه؟ Evet. يعني في سؤال. Hay Allah. Ben tatilde diye onu rahatsız etmemek istemiştim. إنه مشان إنه هو بالعطلة onu rahatsız يعني etmemek ما اريد ما ردت ازعجه يعني. أيوة، rahatsız etmek, إزعاج. Etmemek, عدم الإزعاج. أردت أن لا أزعجه لأنه في التعطيل. الدية مرات تجي معنا لأن. Şimdi sözde bugün toplantı olduğunu duy ve o yüzden gelmemiş. Duymamış. Duymuşmuş. Gelmemiş. Bak, sözde bugün toplantı olduğunu إنه بالحكي بحكيه bak دائما يعني. شفت جملة تانية كمان بيقول sözde إنه بحكيه. أيوة. Bugün toplantı olduğunu هو إنه ما سمع إنه في toplantı اجتماع اليوم ve o yüzden gelmemiş. لهذا السبب لم يأتي. إنه ما سمع، صح؟ رح نقول. Duymamışmış. إنه قال إنه ما سمع. Aynen. قيل أنه evet duymamışmış. Duymamışmış. Mışmış. Bak o yüzden gelmemiş. لهذا السبب لم يأتي. عم يقول إنه ما أجا. Gelmemiş. يعني سمعت إنه أو evet قيل إنه طلع ما أجا. طلع ما أجا. Aynı bu şekilde oldu. Şimdi aşağıdaki cümlelerde doğru olan cevabı seçelim. Bu da sizde ödev olsun. Gene atarım size. İyi akşamlar hocam. İyi akşamlar, hoş geldin. Nasılsınız? İyiyim, teşekkür ederim. Sen nasılsın? Hocam ben de iyiyim. Hocam biraz bire girdim. Yani hiç şey anlamadım. Tamam, bir daha anlatayım. Ama sadece bu sefer ha. İnşallah. Tamam, bak. هو مشان الطلاب اللي ما اجوا انا سجلت yani. Ama gene anlatırım, bir şey olmaz. Şimdi في عنا أخذنا الفيل فعل ونضيف له مش مش. المش الأولى، المش اللي بنعرفها مثلا gitmiş. Gitmiş. إنه طلع رايح، أو سمعت إنه رايح، أو قيل بأنه قد ذهب، pardon، قيل إنه ذهب. كيف ترجموها gitmiş انتو يعني بالعامية؟ راح. Gitmiş راح. سمعنا انه راح. ايوه سمعنا انه راح. Aynen سمعنا انه راح، يعني من دون ما نعرف، نحن ما نعرف، سمعنا من حدا. تمام، نقل الحكي. سمعنا من حدا انه راح. هاي المش الاولى يا بشار، المش الاولى هاي العادية gitmiş. تمام. المش الثانية عدم تصديق، gitmişmiş، انه مش مش انه سمعنا انه رايح، وهون ماني مصدقه عم بحكي لك gitmişmiş، انه سمعت انه رايح بس ما عم صدقه. Gitmişmiş يعني المش الثانية لعدم التصديق. هاي tamam mı? Sadece bu. Mesela Tamam hocam. bir örnek örneğe bakalım. Şimdi herkesle kavga etmiş. Yani متخانق مع الكل. Ancak lakin böyle olsun hiç istememişmiş. انه يصير ما كان يريد انه يصير ابدا مثل ما صار. Böyle olsun انه هيك صار، انه ما كان بده يصير مثل ما صار. İstememişmiş. انه ما اراد، لم يرد. كيف الماضي؟ ما بده. الماضي gitmemiş. المش الثاني انه ما عم صدقه وهو هيك عم يحكي. قيل بانه ما حب انه يصير هذا الشيء، istememiş. انه ما اراد، لم يرد. Şimdi bunları da siz çözün. Bunlar zaten hepsini mış mış kullanacağız. يعني بس شفتوا هدول موجودين دائما، هي بتكون تابعة للقاعدة. بس وين بيكون فينا نستخدم المختلفة؟ اللي بالوحدات اللي بيكون مخبرينكم فيها انكم تستخدموا كل، مثلا geçmiş zaman hikayesi، gelecek zaman hikayesi، هيك بكون حاكيكم فيها. بس هون ما في هيك شيء، فخلاص نحن بنستخدم بس المشمش أو المشمش، مش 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 مش، وكله لاحقة أو هو. ما بنقل حكي عنه، هو مو صادق أو هو مو موجود. Şimdi fiil malıymış، malıymış. احنا نعرف الماlı انه يجب، تمام، malı. Malı Yemiş. Yemiş. يعني نحط الفاصل ي ونضيف مش. Bir dakika. مثلا كمان هون قالوا بأنه يجب، قالوا أنه أنه كان يجب، يقولوا أنه كان يجب، يعني بمعنى bakalım نشوف الجمل بيكون أصح. يعني فعل زائد malı imiş ya da meliymiş، ما في غير malı meli، malı imiş يعني meliymiş. Malı بيجي مع malıymış مع الkalın harfler, meliymiş مع ince harfler, biliyoruz bunları. Şimdi bugüne kadar sağlığıma daha çok dikkat etmeliymişim. Büyüdükçe anlıyorum. إنه بكون حس بالأوجاع، büyüdükçe anlıyorum. يعني كل ما أكبر أنا أفهم هذا الشيء. Bugüne kadar sağlığıma daha çok dikkat etmeliymişim. Etmeliymişim. Dikkat etmeliymişim. Ha, dikkat etmek جاي منها. هون استخدمنا ال meli imiş و im. هون في لازم كان يكتبوه iyelik eki. İyelik eki. Siz biliyorsunuz. Şimdi bugüne kadar لليوم هذا sağlığıma لصحتي daha çok أكثر dikkat etmeliymişim. إنه عم يقولوا إنه كان يجب اهتم، dikkat etmek إنه الاهتمام، إنه الملاحظة إيش كانت؟ اللهم صل على النبي. أنت هلا هي الملاحظة، لكن هون الاهتمام، يعني هون بيجي معناها الاهتمام. Evet. يعني لازم أدير بالي. أدير بالي. أيوة، أكثر. أدير بالك. Aynen öyle. دير بالك. كان يجب علي أن أهتم بنفسي. Sağlığıma, لصحتي. أهتم لصحتي أكثر، daha çok. أو أنتبه يعني. يعني أنتبه في اللغة العربية كمان. يعني هون aynen. هون معناه malıymış. يعني قالوا أنه يجب، أو قيل أنه يجب، أو طلع أنه يجب. هيك ال mış اللي بنعرفها. Şimdi yarın mutlaka derse gelmeliymişsin. Nasıl oldu yarın? Gelmeliymişsin. Evet. Öğretmen öyle söyledi. إنه بكرة mutlaka gelmeliymişsin. إنه قيل، يعني المعلم هو يحاكي. شوفوا آخر شيء قاعدين öğretmen öyle söyledi. إنه قال بأنه يجب أن، قال بأنه يجب أن تأتي. Gelmeliymişsin. يعني هون مو إنه قيل معنى ال mış هون، وال meli إنه يجب، إنه قالوا بأنه يجب المعنى. Şimdi yaptıklarından hiç pişman, yaptıklarından hiç pişman görünmüyordu. Onu hiç aramamalıymışım. بيقول إنه هو ما إنه ما عم نشوفه، görünmüyordu. ما كان مبين عليه إنه هو ندمان من أفعاله، yaptıklarından. Onu hiç aramamalıymışım. إنه قالوا لي إنه ما كان لازم، إنه ما كان لازم اتصل فيه. Onu hiç aramamalıymışım. إنه كان قالوا بأنه يجب أن لا أتصل به أبدا، hiç. Şimdi diğeri ne diyor? Bir bilgin var mı? هل لديك معلومة؟ Bu bölümü de هذه هذا الفرع أيضا imzalamalı mıymışım? İmzamalı, pardon. İmzalamalı. Ne kadar zor bir şey ya. İmzalamalı mıymışım؟ إنه هل كان يجب قالوا، هل قالوا بأنه يجب أن أوقع؟ هون بيجي المعنى، هيك بيجي. هل قالوا بأنه يجب أن أوقع؟ مش bu bölümü de إنه هذا الفرع، هذا القسم كمان كان لازم أوقعه. في bilgin var mı؟ هل يعني في لك خبر؟ في عندك معلومة بتعرف هذا الشيء؟ Bunu demek istiyor. Ameliyat olmamam için yağlı yiyecekler yememeli miymişim؟ إنه مشان ما أساوي عملية olmamam. Yağlı yiyecekler يعني الأكلات الدسمة ذو اللي فيها شحوم، يعني yağlı yiyecekler yememeli miymişim؟ هل قال أكيد يعني سمع من الدكتور، فهو بيسأله إنه شو قال الدكتور مثلا، إنه حدا قايل له ها mıymışım، إنه هل قالوا بأنه يجب أن لا آكل الطعام التي تحتوي على الزيوت أو الشحوم أو الدهون مشان ما أسوي العملية. Anladık mı? İnşallah anladık. Evet. Bir de burada bak ne kullanmışlar. كانوا مستخدمين كل شيء. Mışım, mışım, mışım. Ha, mışsın. Tamam. Hepsi var. İyilik eki. Şimdi mesela aşağıdaki boşlukları örneklerdeki gibi tamamlayalım. Mesela ben unuttum. Yukarıda yapmadık ama bunda yapalım. Mesela siz de bana bir cümleler verin ya da bir fiil verin yani. يعني المعنى اكتبوا عندكم قالوا بأنه يجب malıymış. Ha معنى. Yani نفسه بالعربي. Şimdi bana bir cümle verin ya da bir fiil. نبلش من عند ضحى. Doğa var mı Tamam sende? hocam. Tamam. Söyle. Var hocam. Oku. Okumak. Tamam. Oku. Okumalıymış. Okumalıymış. إنه قيل بأنه يجب أن يقرأ. يعني سمعت أنه يجب. Evet. Çok sıkıcı okumalıymış. Böyle. يعني كان المعنى هاد okumalıymış أنه قيل بأنه يجب أن يقرأ. قالوا أنه يجب ألا يقرأ الكتاب يعني. بدك تقولي أن لا يقرأ الكتاب. تمام؟ Okumamalıymış. هون النفي نضيف ال ma ثانية. هي ال malı اللي يجب. بنعرف ال malı مو؟ يجب. تمام. ايش حكيتي بالعربي؟ ارجعي احكي. هذا الكتاب يعني ممل، يجب أن لا نقرأه، يجب أن لا يقرأه. تمام. قيل بأنه يجب أن لا، يعني سمعنا من حد ثاني إنه ما نقرأه، إنه يجب علينا أن لا نقرأه. Tamam. Bu kitap sıkıcıymış. Bu kitap çok sıkıcıymış. Okumamalıymışız. يضع، أنت قلتي okul، إنه هو ما يقرأها. Lıymış. Aynen. Böyle olacak. Bu kitap çok sıkıcıymış. Okumamalıymış. إنه سمعت كمان إنه هذا sıkıcı، إنه ممل، وإنه لازم ما يقرأوا. مثلا عم نحكي عن أولادنا إنه ما يقرأوهم، عن ابننا، بنتنا، عن أختنا، حدا، عن حدا. Tamam. Şimdi Muhammed sen de bir tane ver. Tamam hocam. Doktorlar ilaçlarını içmeli miymiş? Nasıl yani? إنه يقول يعني بأنه يجب. يعني هل قالوا الدكاترة أنه يجب يشرب علاجه، أنه بتوجب عليه شرب هذا العلاج؟ يعني على واحد doktorlar ilaçlarını. احكي بالعربي كمان بس شوي شوي. بس بده يكون في واحد قبل. تمام. يعني هل قالوا الدكاترة أنه يجب عليه على شخص ما، يعني أنه يشرب هاي العلاج، يعني العلاج تبعه؟ يعني هل يجب شرب أنت علاجه؟ فوتت الدكتور خلص، حددت إنه الدكتور عم يحكي، ما بدنا نحكي عن غائب. أيوة تمام. عم استخدم مش، يعني تمام، قيل تمام. بأنه يجب. تمام. مثلا قيل بأنه يجب أن يشرب الأدوية. Ahmet'in، tamam, Ahmet'in ilaçlarını Tamam. içmeli miymiş? Ahmet Ahmet. ilaçları. Değil mi? İlaçları. Tamam. İlaç. بس ليش هون ما بنستخدم مضاف والمضاف إليه؟ Yok. Ahmet Ahmet'in ilaçları içmeli miymiş? Değil mi? İçmeli miymiş? Evet evet, içmeli miymiş? Miymiş. Ahmet ilaçları içmeli miymiş? إنه هل قيل بأنه أحمد يجب أن يشرب الأدوية؟ içmeli miymiş؟ تمام. لو أنا كاتب الجملة مثل ما أنا عم أقولها بتصير، يعني لو حاطة مضاف ومضاف إليه بتصير معناها في العربي إنه أدويته. يعني أنا لو قايل Ahmet'in ilaçlarını تصير أدوية أحمد، يعني أدويته. عرفت شلون أنسى؟ بس ما بعرف إذا هيك بيستخدموها ولا لا. Ahmet ilaçlarını. نقول Ahmet ilaçlarını. Ahmet'in ilaçlarını. يعني أدوية أحمد. هل شوف راح يصير هيك، هل يجب، هل قيل بأنه يجب على أحمد، على أحمد أن يشرب أدويته؟ هيك بتصير. Ahmet. بس لا، إذا هيك olmayacak. إذا هيك يعني هيك هن بيستخدموها الأتراك مشان خلص أنا نتعلم إنه هيك ما في مشكلة. Tamam. Böyle daha doğru. Bir dakika kaldı. Tamam, size başka bir fiil verin, bir cümle kapamaya kadar. Tamam. Söyle hadi hadi. Ben mi? Evet. مين؟ حي الله حدا. Bugün hava durumu çok soğuk. Çocuklar birlikte hastaneye almama